السلام عليكم. الاسم ديالي هند مجوط، حاضره مع الام ديالي نزهه قنفوح. بغينا نهضروا على خانه يونس مجوط، البالغ من العمر 34 سنة، مقيم بمدينة القصر الكبير. المهنة ديالو بائع متجول، حالته يعني متزوج وعايش حياته عادية، ولكن مريض نفسانيا، وخا عمره ما كيأذي شي واحد، عمره ما الناس كلهم كيهضروا عليه غير بالخير. نهار الجمعة خايف الصباح مشى للفارماسيا، مشى يشري الدواء اللي كيشريه دايما. من مشى للفارماسيا يشري الدواء اللي كيشريه دايما، قالوا له فارماسيا الدواء تقطع، خصك تمشي لعند الطبيب وهو اللي يعطيك الورقة باش حنايا نقدروا نعطيوك الدواء. مشى خايل عند الطبيب، الطبيب قال له نعطيك ورقة غتمشي للكوميساريه باش يسنيوها لك، عاد باش تقدر يعني تدي الدواء ديالك. خايل مشى عند الكوميساريه، دخل، من دخل قال لهم انا بغيت تعطيوني يعني تسنيو لي على هاد الورقة. جا واحد سميتو حميد عدالي مفتش الشرطة، يعني طلب من خاي بحال اللي بغى الرشوة. خاي ما عندوش، يعني فقير، واش الفقير ما يعيش في هذا المجتمع؟ خاي يعني ما عندوش الفلوس، ما قال له انا ما عنديش. بقى هكاك خاي واقف، جا حميد عدال تعدى على خاي وضربو وعنفو، يعني واحد الحالة بلا ما نقول لكم، وكركبوا من الدروج. خاي الجثة ديال خاي يونس عمرها ما ترقد بالسلام. ومن بعد مني جاو داوه الاسعافات، يعني داوه للطبيب، قالوا لهم يعني جاو البوليس بزاف تجمعوا على هذيك البلاصة، وكاين شاهد كان حاضر تما، كان ناعس في الطبيب وتا هو دار فيديو، من بعد تا هو مبوبليكي. جاو قالوا له دي علينا هذا راه غيخناز، حنا ما نقدروش نداويوه. خاي بقى تما من الجوج للارب حتى للربعه وهو تمايا كيموت وكلشي كيشوف فيه وحتى واحد ما قدر يعتقو. والسبب هو حميد عدال اللي قتل لي خاي ورزاني فيه ورزا يما في ولده. الله ياخذ فيه الحق، الله يعذبو كيما عذبنا، الله يرزيه. انا بغيت هذا الفيديو يوصل لكاع المسؤولين الكبار ويوصل لجلالة الملك. يرزاني في ولدي، الله ياخذ فيه الحق، الله ياخذ فيه الحق. يقتلني وشواني في ولدي، دعوة به الله. انا ما سامحالوش، انا ما سامحالو لا دنيا ولا اخره. هاد الحقره وهاد العنف اللي داروا مع خاي نسانس كيديروا مع ناس واحد اخرين، وكما دار اليوم خاي هكا وقتلو وحقرو، غدا يقدر يقتل واحد اخر. حنا ما بغيناش هادشي.